أكيد مليتوا من طعمة البطاطا العادية، فاليوم جبت لكم طريقة بطاطا حتصيروا تعملوها كل مرة. ليش؟ لأنه كتير طيبة ومكوناتها متواجدة عندكم بكل بيت أكيد، وما حتاخد معكم وقت أبدا. لا، وغير هيك طيبة وبتشهي، وإذا أجاكم ضيوف فيكم تقدموها للضيوف، وخاصة للأولاد كمان بحبوها كتير كتير كتير، حتى كبير وصغير. فهلا خليكم معي وتابعوا الفيديو، وشكرا كتير على الدعم اللي عم تقدموا لي إياه. فخلينا نوصل هذا الفيديو لأكبر عدد من اللايكات، وعملوا له مشاركة لرفقاتكم لحتى الكل يستفيد. فهلا عندي هون حبة بطاطا. أول شيء طبعا أنتم اختاروا حبة البطاطا تكون كبيرة، يعني كل ما كانت البطاطا كبيرة كل ما كانت أحسن. وطبعا استعملوا سكينة تكون عندكم بالبيت كبيرة لحتى تقطعوها مثل ما أنا عم أقطعها هلا، بحيث إنكم ما تلبكوا فيها. فهلا عم أقطعها أنا بالطول لحتى استحكم فيها كلياتها، وهي الجنب هون بقي عندي سميك فرجعت قصيته حدكم. فكتير سهلة يعني، ما بدها شيء. إذا كان عندكم سكينة كبيرة ففيكم تستحكموا فيها. وشوفوا السماكة كيف من تحت، يعني ما كتير سميكة وما كتير نحيفة. فهلا عندي هون الزيت حمي. قبل ما بلش فيهم قلي بدي احط للبطاطا ملح. رح احاول انه ارشلهم كلياتهم ملح، وحاولوا انكم هيك بايديكم تفركوهم لحتى يتوزع الملح على حبات البطاطا كلهم. وهون الزيت تقريبا بلش يحمى عندي. سقط اول حبة شفته يعني ما كتير حمي، بلش شوي يحمى. فهلا يعني بعد ما حمي عندي كتير منيح سقط الحبة التانية طبعا. وما بدهم كتير وقت على النار يعني، بس تحسوهم بلشوا يستووا. تابعوا معي الفيديو لحتى يبين معكم شو قصدي. فهلا شوفوا كيف اخذوا هذا اللون الابيض، شوفوا كيف منفوخه كمان الحبه حتطلع معكم كتير بتشهي وكتير طيبه. فهلا شلتهم على صحن هيك على جنب. شوفوا كيف لونهم، انا حصلت على هذا اللون. بدي ما تخلوهم كتير كتير يستووا كمان. واي صينيه عندكم بالبيت بتجيبوها وبتبلشوا توزعوا عليها حبات البطاطا بهذا الشكل. شوفوا كيف حبه البطاطا هاي شو طالعه بتشهي، طالعه منفوخه وطالعه يعني عن جد، بس بدي اكل منها هلا. فهلا وزعتهم كلياتهم عندي بقلب هالصينيه. طبعا حنعمل لهم هلا شغله كتير هينه وما بدها شيء. عندكم كاتشب، اي نوع كاتشب بالبيت، وهيك بفرشاية صغيرة وببلشوا تدهنوهم كلياتهم كاتشب. او اذا في عندكم صوص للبيتزا كمان بيمشي الحال. اذا عندكم صوص جاهز بالبراد وهيك فيكم تدهنوهم للحبات البطاطا. طبعا هلا من بعد ما خلصنا دهنهم كلياتهم بيرجع عندي المكون اللي هو كتير حيعطيها طعمة طيبة، يلي هو الكاري. فهلا حوزع الكاري على حبات البطاطا هول. يا عيني ريحة الكاري ولا اطيب من هيك. انا بحب الكاري كتير، فمين مثلي بحب الكاري اكتبوا لي بالتعليقات. فهلا من بعد ما حطيت الكاري وزعتهم، وطبعا حيرجع عندي هون البابريكا، رح رشت لهم بابريكا كلياتهم. وطبعا هون الحر الاخضر هو اختياري، فيكم تفرموا معها فليفله. فليفله حلوه يعني، بس انا هلا فرمت معها فليفله حره. انا اظن الفليفله الحره حتعطيها طعمه كتير طيبه. وهلا هون عندي اي نوع جبنه بالبراد. فيكم تستعملوا اشقوان او موزاريلا معها. تمام، انا عندي موزاريلا هلا هون حطيت عليها جبنه، وطبعا ادعموها جبنه بتطلع معها كتير طيبه. ووزعت هالجبنات كلياتهم عليها لحصلت على هيدا الشكل. وبحطها بالفرن، بس بشغل عليها من فوق لمده تقريبا شي 7 دقائق لا 10 دقائق لحتى يدوب عندي الجبنه واحصل على هيدا اللون. طبعا بشيلها من الفرن، بخليها شوي لتبرد لحتى ما تحرق الايدين. وحطها هون هلا باي صحن عندي، صحن تقديم طبعا. شوفوا هالمنظر، شوفوا الريحة هلا يعني. هلا بدي افرجيكم لما اخلص. شوفوا هلا هون عندي كمان الشيء المهم يلي هو الزعتر البري الاوريجانو. من بعد ما خلصوا عندي طبعا حطيت عليهم الاوريجانو. طبعا هذا الصوص اللي هو كاتشب، وزيح خردل هيك صغير، ومايونيز ملعقة كمان، لانه هذا الصوص كثير طيب. شوفوا هالمنظر يعني. بعد في شغلة مهمة يلي هي التشيري توميتو او البندورة الكرزية الصغيرة، فوزعوه عليها لانه حتعطيها طعمة هيك الجوسي وطعمة ولا اطيب من هيك. وهلا صار لازم دوق لانه كتير اشتهيت. بسم الله. عن جد طعمة ولا اطيب من هيك. بتمنى منكم انكم تجربوها لانه حتصيروا تعملوها كل مرة. وما تنسوا تعملوا لايك لهذا. هيدا الشي يلي شايفينه قدامكم شي كتير خطير. انا مأكد يلي بحبوا الحلويات ويلي عندهم اولاد حيقوموا يعملوا لهم الوصفة هلا، لانه كتير سهلة وما رح تاخد معكم وقت ابدا ابدا. بس قبل ما نبلش ما تنسوا اللايك للفيديو هلا، واللي مش مشترك عندي يشترك، وشاركوه لرفقاتكم لحتى غيركم يستفيد. عندي هون علبة ونص بسكوت سادة. طبعا اي نوع بسكوت فيكم تختاروا انتو يلي بتحبوه، بس اهم شي يكون سادة طبعا. وهلا بنبلش نكسره لحتى يطلع عندي على هيدا الشكل. وحاخد هون مع البسكوت شقفة ونص من الزبدة، بيطلع تقريبا 30 جرام منهم. رح حطهم هون ودوبهم طبعا مثل ما انكم شايفين هلا. ورح زيدهم عندي فوق البسكوت يلي طحناه مع بعض. انا بحب ريحة البسكوت مع الزبدة، بحسها كتير ريحة طيبة. وهلا رح ضيف عليهم طبعا 3 معالق كاكاو. انا رح ضيف عليهم نسكويك، فالنسكويك انا بفضله عندي كتير اطيب من الكاكاو. يلي ما عنده نسكويك في يزيد الكاكاو الخام العادي، يزيد 3 معالق طبعا. وهون عندي بس ملعقة واحدة سكر،
بتزيدوا ملعقة وحدة سكر، إذا عندكم سكر بودرة يفضل كمان. هون عندي نص كباية حليب رح آخد، طبعا هلا أنا عبيت كباية بس ما رح زيدها كلها، بلش تزيد عليها هيك شوي شوي، ونبلش نلبس هالكفوف ومنبلش نخلط هالمكونات كلها مع بعضها، ونبلش نضيف الحليب على مراحل. طبعا ما رح تاخد معنا كباية، هلا حفرجيكم قديش بقي عندي من كباية الحليب لحتى تصير معكم العجينة على هيدا الشكل. طبعا بعد ما انتهت شوفوا الحليب قديش، تقريبا راحت معي شي نص كباية، ما تحطوها الكباية كاملة. شوفوا هلا العجينه كيف صارت عندي. طبعا بدكم تدعكوها كتير منيح لتصير معكم على هيدا الشكل، يعني بدكم تدعكوها لمده شي 7 دقائق مش اكتر من هيك، بتصير معكم مثل هيدا مثل هي العجينه اللي شايفينها هلا يعني. وهون عندي الورق الزبده، طبعا جهزوا الورق الزبده، ومنبلش هاي العجينه اللي عملناها مع بعض بنحطها على الورق الزبده، وبنبلش نلفها هيك شوي شوي على مهلكم وجربوا انتم عم تلفوها انكم تشدوها كتير منيح. وهلا بنرجع من هون على اطرافها لحتى تطلع معنا على هذا الشكل، يعني شدوها مع اطراف كتير منيح لحتى كلياتها تشد. وطبعا رح احطها بالفريزر لمدة ساعتين. وهون عندي اي شوكولا انتم بتحبوها او اي شوكولا بتفضلوها او يلي موجودة عندكم بالبيت، بتاخدوا منها تقريبا هيدا الكمية اللي شايفينها انتم هلا. حدوبها، طبعا عندي دوبتها انا على مي سخنة. ورح نجهز هون عنا السكينة، وشوفوا شو صار هلا. هون عندي التحلاية بلشت تخلص، يعني حافتحها قدامكم هلا ورح نشوفها مع بعض ورح نقطعها مع بعض. شوفوا هي من بعد ما طلعت من الفريزر، شوفوا لي اياها شو جامدة وكيف متماسكة وطالعة بتشهي. فعلا فعلا طالعة بتشهي، حتى ريحتها ريحة البسكوت والزبدة والكاكاو يلي فيها شي ولا اطيب من هيك. اللي بحبوا الحلويات حيعملوها هلا، انا مأكد بهذا الشي. وهلا بنبلش نطلعها، بنبلش نقطعها على الشكل يلي انتم بتحبوه. انا قطعتها على شكل دوائر شوي يكونوا سماك لحتى تطلع اطيب. شوفوا هالمنظر شو حلو، يعني عن جد لازم تجربوها لانه كتير طيبة وكتير سهلة. صدقوني ما اخذت معي وقت ابدا ابدا. يعني هلا حقطعها كلياتها هون قدامكم. حنعمل شغلة كمان كتير مهمة. من بعد ما دوبنا طبعا هون عند الشوكولا، رح غطسها بقلب الشوكولا. حغطس نصها، طبعا ما تغطسوها كلها لحتى نحصل على شكل نص شوكولا ونص حليب. طبعا فيكم انتم يلي بحب الشوكولا، في بدل الحليب اللي انا عم حطه انا هلا شوكولا الحليب، يعني في يختار الشوكولا الساده، يعني السوداء العاديه فبتطلع كمان كثير طيبه معكم. انتم اي شيء بتحبوه فيكم تختاروه، مش ضروري تتبعوا الوصفه اللي انا عم بعملها. بقى انتم شو بتحبوا وشو بتفضلوا فيكم تعملوا على اساسه. وهون شوفوا عندي المنظر، ليكو ليكو حرجع قطصها هون حدكم كمان. انا بدي اكل ما بقى فيني لانه عن جد كتير اشتهيت وكتير جعت، لانه ريحتها كتير قتلتني، عن جد كتير طيبة. فشوفوا لي هالمنظر هلا بعد ما غطستهم بالشوكولا، برجع بحطها شوي بالفريزر لمدة ربع ساعة لحتى يجمد الشوكولا الابيض يلي فوق. يامي عن جد بتشهي. اوف، واخيرا خلص الفيديو. يعني لو وصلت لهيدي المرحلة انا هلا تعبت كتير. شوفوا كيف هالمنظر، انتوا اعطوني رايكم. شو رايكم؟ بس خليني ادوق لانه عن جد كتير اشتهيت ريحة الميلكا وريحة الحشوة اللي عاملينها مع بعض. شي ولا أطيب من هيك. بسم الله. مم. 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 قسما بالله طيبة كتير كتير طيبة، ما شوي. عملوها، نصيحة مني لكم عملوها لأنه كتير سهلة وما أخذت معي وقت أبدا أبدا. فيلي عجبه الفيديو يعملنا لايك وشاركونا إياه مع رفقاتكم، وما تنسوا تعطونا رأيكم بالتعليقات تحت. وصحتين وهنا للجميع. يا عين يا عين يا عين، ما بخبركم بدي اكل يلا. اليوم اذا كنتوا جوعانين حنعمل مع بعضنا اطيب عشاء. خليكم معي تعالوا شوفوا. عندي هون الجبنة وعندي هون الخيار وعندي هون البندورة. يعني اكلتنا كتير هينة، ما رح تاكل معكم كتير وقت. حعملكم فيديو عبارة عن دقيقتين او 3 دقايق، فخليكم معي وتابعوا الفيديو. هلا اول شي عندي هون الخيارة، بدكم تقشروها او ما بدكم. يعني انا حعمل نص تقشيرة، يعني هخلي هاي وحدة وهي 2 هيك يعني. تمام، على هذا الشكل. هون برجع بجهز السكينة، هون عندي هشيل الاطراف طبعا. وهلا رح احطها بالنص هيك. شوفوا شوفوا، يعني حتدعولي على هيدي الاكلة اليوم كتير طيبة. هقطعها لقطع صغيرة. وهي الخيارات فرمناهم كلياتهم لمكعبات صغيرة. بيرجع عنا البندورة. حاستخدم حبات بندورة سواء تكون صغيرة او كبيرة، متواجدة عندكم. تمام، هنبلش نقطعها على شكل مكعبات صغيرة. كمان رح فرجيكم هلا. ان شاء الله هيدي الوصفة تعجبكم لانه خفيفة وما بتاكل معكم كثير وقت. هلا حنقطعها مكعبات.
وهي حبات البندورة اللي قطعناهم مع بعضنا مكعبات صغيرة مثل ما قطعنا الخيار. هلا بيرجع عندي هذا قالب الجبنة هون. فيكم تستعملوا يعني عكاوي، بس العكاوي بدكم تحلوها شوي بالمي قبل ما تستعملوها. بس انا رح استعمل هلا الحلو مثل ما انكم شايفين عم بقطعها. يعني ما كتير تكون يعني شو بيقولوا لها؟ دقيقة. رقيقة رقيقة. فحاولوا انه تكون مثل ما عم اقطعها هلا سميكة على هيدا الشكل. برجع بعملها هيك. هلا بعد ما قطعنا الجبنة لمكعبات حنضيفها على السلطة اللي عنا زيت الزيتون. يعني ما بخبركن هلا الطعمة كيف حتطلع. ان شاء الله هيك يعني مبين معكم كل شيء بالتفصيل. وهلا من بعد ما ضفنا زيت الزيتون عليها بيرجع عندي المكون السري اللي هو الخردل. يعني انتو عارفين هلا هذا الخردل مع الجبنة ومع الخيار ومع البندورة الحموضة اللي حيعطينا. يعني انا ما بخبركن، انصحكم انكم تجربوها. هلا بناخد هون اهم شي عندي ملعقة نعناع يابس، بناخدها تقريبا ملعقة كبيرة بنحط عليها هون. هلا حرش عليهم هون كمان رشة سمسم. شوفوا كيف مثل ما عم حط هلا انا حط تقريبا ملعقة كبيرة كمان عليهم. تمام. من بعد ما خلصت السمسم حارجع احط لهم زعتر بري اوريجانو كمان، حطوا لهم رشة صغيرة. يعني ما مخبركم الريحة هلا الزعتر مع السمسم مع يا عيني يا عين ريحة الخردل بلشت تطلع لعندي. وهلا بتبلشوا تخلطوهم هيك على مهلكم شوي شوي بحيث انه البندوره ما تتخبص. تمام، من فوق لتحت وتحت لفوق مثل ما انكم شايفين بالفيديو. يعني شوفوا شوفوا شوفوا، والله روعه روعه. خلينا نخلطهم. وهلا اذا حبيتوا هون تضيفوا عليها الزعتر العادي يعني، فهذا الشيء بيرجع لكم انتم. نحن زدنا لها زعتر بري، فهذا الزعتر كمان هلا العادي حيعطينا طعمه معها عن جد يعني ولا اطيب من هيك. خلينا ناخد معها هلا هيك عصرة حامض. يعني هنرش عليها شوية هيك. بتعرفوا يعني الحامض مع السلطة لازم إجباري. يا عين يا عين يا عين ما بخبركن. هلا بدنا نخلطها من الحامض يلي عصرناه عليها، فلازم هلا ندوق حدكم عن جد. اني اشتهيت ريحتها والله العظيم ولا اطيب من هيك. واو. يعني عن جد بنصحكم انكم تجربوها لانه كثير طيبه. كل مين شاف هذا الفيديو اعملوا لايك لحتى يوصل لاكبر عدد من العالم. ما تنسوا تعملوا تعليق حلو. بصحتين وهنا لجميع بدي. اليوم طلع على بالي الحلو، فاجت ببالي هيدي الفكرة. فقلت يا شيف حمزة ما إلك غير تعملها وتنزلها لمتابعينك. متخيلين بلا غاز وبلا فرن وبلا طحين، وغير هيك المكونات تبعولها متواجدين بكل بيت. بس بدي منكم تعملوا لايك لهذا الفيديو، تعملوا له مشاركة لرفقاتكم بأكبر عدد ممكن. هون عندي باخد كباية الحليب، وبرجع من بعد ما بحط الحليب عندي ظرف كريمة شانتيه. هي بتيجي موجودة بالسوبر ماركت، بتيجي فيها ظرفين العلبة. فأنا بستخدم منها ظرف واحد. هداك الظرف استخدمته بالبوظة. اللي ما شاف فيديو البوظة هخلي لكم اياه بالتعليقات هلا لحتى تشوفوه. فهلا هون من بعد ما ضفت الكريمة فوق الحليب برجع هيك بالخفاقة بخفقهم كتير منيح. وفيكن تخفقون عن طريق الكهرباء، ما حتاخد معكم وقت شي 4 دقايق ل3 دقايق. اما عن طريق مثل ما انا عم بخفقهم بايدي هلا حتاخد معكم شي 10 دقايق. وبتخفقون لحتى يطلع معكم على هيدا الشكل. ما تروحوا شي من الفيديو لانه الفيديو كله مهم. من بعد ما خفقت الكريمة باخد هون عندي العسل. العسل مهم بالوصفة. تقريبا حاخد ملعقة كبيرة وحدة من العسل مثل ما انكم شايفين. انا هلا حطيت فقط ملعقة عسل كبيرة عليهم. والخطوة المهمة يلي هي النسكافيه. أنا هستعمل ظرف نسكافيه، طبعا مش 3 بواحد، هذا نسكافيه عادي الأسود يعني. فهحطه كلياته الظرف. طبعا طلع عندي مقدار شي معلقة ونص، أنا هيك حسيت. من بعد ما ضفت النسكافيه حاخد معه ملعقة كاكاو كبيرة كمان. هلا حطيتهم فوقها نسكافيه الكاكاو. شوفوا المنظر كيف صار عندي. هلا من بعد ما ضفت هالمكونات كلياتها رح ابلش اخفقهم كتير منيح لحتى احصل على هيدا الشكل. شفتوا كيف؟ يعني مخليكم معي ثانية بثانية لحتى ما يروح عليكم اي شيء، ولحتى كمان تزبط معكم الوصفة وتدعوا لي عليها. هلا بفرض عندي ورقة الزبدة وبستعمل هيدا البسكوت العريض. انا استعملت هذا العريض. المدور بصراحة ما بيزبط معي فاستعملت هذا العريض. وهون عندي الكريم
الكريمة من بعد ما خفقناها مع العسل ومع الكاكاو ومع النسكافيه بنرجع عم نفردها على هيدا الشكل. فأنا بدي اخد العيار، عندي 3 بسكوت رح حطهم هيك عيارات 3 بسكوت لحتى ما ضل افرد كريمة كتير كتير عليها. فتابعوا الفيديو لتفهموا علي كل شي بالتفصيل. فهلا بفرد هيدي الكريمة هيك على ورقة الزبدة كلياتها. تطمنوا يعني هيدي الطريقة كتير سهلة، وتطمنوا ما راح تاخد معكم وقت. يعني انا هذا الفيديو يمكن كله مع تصويره اخد معي شي 3/4 الساعة. متخيلين يعني قديش الوصفة سهلة وغير هيك طيبة كتير. هون عندي هيك كاسة حليب كمان، بغطس البسكوت بقلب الحليب. حاولوا انكم ما تغطسوا البسكوت كامل لحتى ما يتش معكم ويفرط. يعني مثل ما انا عم بحطه، انا هلا هيك عم حطه فورا ارجع شيله وبرمع على وش التاني وبرجع بحطهم على هيدا الشكل. شفتوا شو بقصد؟ انه هيك بدكم تاخدوا عيار 3 حبات لحتى ما تكتروا كريمة على ورق الزبدة ويطلع معكم لبرا. فبدكم ترسموها رسم مثل ما اني راسمها انا هلا بالبيكار. وبرجع بحط هالكريمة كمان. هي بدي اعملها طبقات. هيدي الوصفة كل ما كانت طبقات كل ما طلع معكم المنظر احلى واطيب. وبتشهي كتير طيبة. يعني ما بخبركم يعني قديش طلعت طيبة عن جد. ما صدقت لحتى اعمل مونتاج للفيديو لحتى انزل لكم اياه وتجربوها فورا فورا. وبدي اخد رايكم فيها للوصفة يعني كمان. هلا شوفوا عم بحاول قد ما في كتر الطبقات. تقريبا عملت لي شي 5 طبقات او 6 طبقات. بصراحة ما عديتهم، ضاعت لانه من بعد ما حطيت الكريمة فبطلت اقدر عدهم مزبوط. هلا هون عندي البسكوت. هذا بسكوت مدور. مهم بدي افرمه كتير ناعم. حاولوا نعموه قد ما فيكم. انا عملته بايدي كمان. فيكم انتوا تعملوه على المكنة لحتى تحصلوا على القوام الناعم. شوفوا هلا انا من بعد ما فرمت البسكوت حارجع اعمل هيدي اخر طبقة كريمة. وبترجعوا اهم شي عن الاطراف بتوزعوا الكريمة كلياتها. ما تخلوا البسكوت يبين ابدا. شوفوا انا هلا حفرجيكم كيف عندي هون البسكوت منه مبين فيه اي شي، مبين بس هيك طبقة من الكريمة. والريحة الكريمة على فكرة فيها فانيل الكريمة، هي اجت لحالها فيها فانيل الكريمة. شوفوا هالمنظر. حتى وزعت الكريمة وما خليت فيها مكان فاضي. وهيدا البسكوت يلي فرمناه مع بعض بدنا نحاول نوزعهم على القالب يلي شايفينه قدامكم. طبعا انا الاطراف وزعت عليهم شوية بسكوت، فانا خليت شوية شوكولا يبين منه لحتى يعطيه تاتش مرتب ومميز. هون هلا حجيب عندي السكينة. طبعا رح احط بالفريزر لمدة ساعة ونص. ما رح ياخد معكم وقت. حطوه لمدة ساعة ونص بتلاقوه جمد ومسك على بعضه. فبتطلعوه من الفريزر وبتجيبوا هالسكينة وبتاخدوا منه هيك شقفة صغيرة. وحارجع قصه من على الطرف التاني كمان لحتى فرجيكم كمان من جوا كيف طالع معي. شي ولا أطيب من هيك. رح حط سكبها بالصحن وهلأ رح دوق قدامكم. لأنه الطعمة والريحة، ريحة البسكوت أنا فعلا بحبها كتير كتير. وخاصة ريحة الكريمة فيها الفانيل وريحة العسل. يعني شوفوا المنظر من جوا كيف طالع معي. أنا بنصحكم إنكم تجربوها لأنه وصفة ولا ألذ من هيك. صدقوني مكوناتها كتير سهلين وطلعت كتير طيبة. يعني هلأ بدي دوق أحدكم لأنه ما بقى فيني عن جد. طلعت ولا أطيب من هيك. روحوا جربوها هلأ. وما تنسوا تعملوا لايك لهيدا الفيديو. بدي منكم كمان تعطوني رأيكم بالتعليقات. وصحتين.